اول حاجة الريافه هما اللي غادي يردوا عليكم في هذا الباب. جنرالات الجزائر وحكام الجزائر مفسدون، ارهابيون، مجرمون، قتله. انا جزائري. جزائري هو. لا مغربي. انا المغربي، انا مغربي. انا مغربي، انا مغربي، نبغي بلادي وارض جدادي. مادام الجزائر قررت انه الريف تصبح دوله، ديروا في بالكم بلي راهي دولة من اليوم. هو الكراغلة، هو الكراغلة. غتبقاو تابعين المغرب، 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 حتى تدخلوا يماكم في الحيط. شوف الاخوان، هذيك الدولة غادية للحيط، صافي، المغرب سالا معاها. والله المخزن بعدا ما فايق ليماكم منها، ديروها ولا ها غادي يعطي لامكم طريحه. من تبون ما ديش معنا مزيان، حنا سكان مدينة الدار البيضاء، حنا ديرين شي جمهورية في الجزائر، وبالضبط دير لينا في village اللفت. village اللفت، سيدي بن عباس. مقابلين المراركة، امر كلمكم على قلبكم.